ليش تكره اسرائيل رفا بشرفك؟ قول لي ليش تكره مين اسرائيل؟ هاي مين اسرائيل؟ تاج راسك. ما في شيء اسمه اسرائيل. تاج راسك. لا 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 انت قليل اخلاق. انا بخرب نص اسرائيل. اسرائيل تاج راسك. اسرائيل. والله من وين؟ من سوريا. انتوا عرب؟ عرب، ايه عرب. والله عندي مشكلة مع عرب اخوي، تزعلش مني، بس من شوي لعبت مع عربي سبني بالعرب بصراحة. تصور ليش يا حسن؟ انا هقول لك ليش. قلت له عرفني بنفسك، بتعرف شو بقول لي؟ قال لي مثلا حسن رفا من سوريا، قلت له بتشرف، قال لي وانت؟ قلت له اخوك ديفيد من اسرائيل مولود بالسويد، سبني وبلش يحشك علي شمال ويمين، تصور؟ يعني هلا انت اسرائيلي؟ ايه تاج راسك، صحيح انا من اسرائيل ومولود بالسويد اخوي. لا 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 تغلط، لا تقول تاج راسك، الله يرضى عليك. انت ليش عم تغلط؟ جاي عم تغلط على الزلمة انت؟ لا انا قلت له تاج راسك يعني لا تغلط. ارنب حسن الارنب، لا تغلط. ارنب انت يا حسن، لا تغلط. لا معنا استاذ يحيى، انا ما بدي اغلط عليك، الله يوفقك. ما تقدر. انا بخرب نص اسرائيل. انت ما تقدر، انت ارنب الرفه اسمك، بدي اسميك ارنب الرفه. ليش عم تغلط عليه؟ ما غلط عليك الزلمة. سجان سجان عم بسبني. اسمع، ما بسبك، عم بقول انا عم بسب اسرائيل. حسبي الله ونعم الوكيل. يا رب قول اسرائيل تاج راسي، اسرائيل تاج راسي، بعطيك 3 اسود. روح عنده للرفه وزت يعني عليك اسرائيل بسرعة. اخرس يا حسن واحترم نفسك لو سمحت. اخرس واحترم نفسك. فشرت. ولا حسن بجيبك من عيونك، انا بعرف عنك كثير، انت بتركيا. حسن رفا. يلا كانك زي ما جبنا، يلا. بدك اجيبك؟ بعدين صرجر يعني ما شرفني العب معك. لحظة شوي، لحظة شوي. ارنب اذا بتنزل بتكون حريمي ومرة وما في شوارب. صارت جولي. انا اسرائيل بتنزل حريمي. انت بتنزل، انت بتنزل. لا انت بتنزل. انت اكبر ارنب شفته في التاريخ. انت ارنب كبير. فشلت لك ارنب بهينك. ها سجان واستاذ يحيى بعد اذنكم اعطونا mute شوي. خذ راحتك خلص. لا بدك تحكي لك مهان. لحظة شوي. انا بهين كرامتك. حسن رفع. لا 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 لا، عيب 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 عيب. لحظة لحظة، رفع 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 ليك، رفع. قول انا حسن الارنب، قول انا حسن الارنب. لك. ليش؟ شو في؟ فشرت. طب رفا ليش تكره اسرائيل؟ طب ليه تكره اسرائيل رفا بشرفك؟ قول لي ليش تكره مين اسرائيل؟ هاي مين اسرائيل؟ تاج راسك. ما في شيء اسمه اسرائيل. تاج راسك. لا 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 انت قليل اخلاق، قليل اصل، قليل تربيه. شفيق عليك يا رفا، عيب عليك. لا لا رفا، قول بعتذر من اسرائيل العظمى. وابعت لي. قول لا، اسمع، قول لا. المقلب ما بصير، اقسم بالله العظيم ما بصير. الو يا حبيبي، حتى لو مقلب ما بصير. خليتني سب، خليتني اعصب. والله يا حسن انا كمان، والله العظيم انا كمان اكلت هذيك المرة مثل حكيتك، والله العظيم. استاذ يحيى تشرفت فيك، رمضان كريم. حسون الورد، انا ناطرك ناطرك والله ناطرك، عم تجيب لي بس حسن، والله العظيم عم بس جيب لي حسن. يا حسن انا ليه عصبت حسن؟ انت عم تغلط يا حبيبي، انت عم تقول اسرائيل وتاج راسك هيك ما بصير يا حبيبي، الله يرضى عليك، شبك انت؟ هات بوسي حسن. وعم تقول وانا بهي بهينك. خذ لك اسود. حسن سوا فينا، حسن سوا والله العظيم سوا في نفس الشيء. انا ضغطي بده يطلع من عيني اول ما طلع علينا اسرائيل تاج راسك، طلع تاج راسي. حسون حسون هات بوسي حسون. هات بوسي تحية حسن يا حبيبي. تحية للشعب الفلسطيني. اسمع حبيبي، حربشة كردستان. حسن انا حتابعك، اذا ما بتتابعني والله بزعل منك ولا انشرك نشر برجع. بكره اطلع اكسب لورا يا حسن، بكره بسوي مونتاج اطلع اكسب لورا.